لازم نسامحهم نحن ولا لا؟ كل شي عند الله ما بيضيع. يا أخي فاتحة live ومو مقربة عليك، ليه تجنني؟ والله العظيم لك بعمري ما كتبت comment سلبي لحدا ولا بتدخل بحدا. دخلوا بأنفي. غيورين. طيب زلمة، يعني زلمة بشوارب بده يغار من بنت ليه؟ خالته والله انسي انسي. في ناس اقسم بالله زنخين، يعني مثل علبة السردين اللي بعمري مش اكلتها. يا جماعة نحن عنا اخوات، نحن عنا ام واب. انا بسكر ال live اذا انتم بتنزعوا لي هيك live ي، واذا بتضايقوني وبتزعلوني انا بسكر ال live، بعدين بروح لعند اخواتي والله بتفشش فيهم، وبعدين هن بيزعلوا مني، بعدين انا باخذ سيئات، بعدين انتم بتاخذوا سيئات، وكلنا بناخذ سيئات. ليش هيك عم تزعلوني؟ ليش؟ هاي والله. زيزو يا مسخرجي، مسوي نفسك يعني wow، مسوي نفسك فلة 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 فلة، ها فلة. يلا فل امها هلا، يلا دز امها ولا دز امها. تعامل والله العظيم ما بعرف شو هاد. مبسوطين وعم نحكي ونضحك حتى وهي ما حلوة.